فيروس سارس كوف 2 المسبب لمرض كوفيد-19 يغزو العالم. الأنظمة الصحية في الغرب تنهار والوباء ما زال ينتشر، لكن دول آسيا اللي أصابها الفيروس استطاعت أن تحصره بسرعة وتسيطر على انتشاره. فماذا فعلت؟ وكيف تصرفت؟ وكيف يمكن للأفراد والحكومات الاستفادة من تجاربها؟ في 31 ديسمبر 2019 تم اختار منظمة الصحة العالمية بأن مدينة ووهان الصينية منتشر فيها مرض التهاب الرئة أو نمونيا لسبب غير معروف. هنا بدأت تايوان اللي تبعد عن الصين 130 كيلومتر فقط بالتحرك مباشرة، فكانت تفحص كل الركاب القادمين من ووهان إذا كان عندهم ارتفاع في درجة الحرارة. وفي 5 يناير 2020 قامت السلطات التايوانية بتتبع كل من زار ووهان في الأسبوعين الماضيين وفحصهم عن 26 نوع من الفيروسات، واللي يشتبه في مرضه أو تطلع عنده حمى يتم عزله في البيت ومتابعة حالته طبياً. في 20 يناير لما بدأ ظهور حالات فردية لمرضى في مناطق أخرى من الصين، قام مركز السيطرة على الأمراض في تايوان CDC قام مباشرة بتفعيل المركز الرئيس للسيطرة الوبائية أو Central Epidemic Command Center، ومركز القيادة الصحية الوطنية NHCC اللي أسسته الحكومة التايوانية في عام 2004 بعد انتشار فيروس سارس في ذلك الوقت. وتم تعيين وزارة الصحة كقائد لكل الجهات والمراكز المعنية بمكافحة المرض الجديد. حصل هذا الاستنفار وهم بعدهم مو بعارفين أن أعراض الالتهاب الرئوي والحمى اللي قاعدين ينتشرون هي مقدمة لوباء عالمي جديد. وظفت تايوان التكنولوجيا بشكل ممتاز، حيث ربطت قاعدة البيانات الوطنية للتأمين الصحي بقاعدة بيانات الهجرة والجمارك، وشكلت ما يعرف ب Big Data Analytics. شو يعني؟ قاموا بتحليل البيانات الضخمة حول السكان علشان يقدرون يوصلون للمصابين بفيروس كورونا بسرعة، والنتيجة أنهم استطاعوا إرسال تنبيهات سريعة وفورية حق المستشفيات والعيادات عن المرضى اللي يشتبه بإصابتهم بالفيروس، وذلك بناء على كم من معطيات، منها مثلا بيانات سفر المرضى في الأسابيع الماضية، وأيضا الأعراض المرضية وغيرها من المعلومات اللي خلت الحكومة تقدر تكتشف حالات الإصابة بالفيروس بسرعة فائقة ودقة عالية. وكانت استراتيجيتهم سريعة ومحددة وواضحة: تحديد المصابين، احتوائهم، وحماية الصحة العامة مهما كانت التكلفة على الحكومة. من الاستراتيجيات اللي ساعدت تايوان على حصار فيروس كورونا من خلال البيج داتا أناليتكس تحديدهم للناس اللي زاروا المستشفيات والعيادات مؤخراً لأن عندهم مشاكل في التنفس، لكن لما سووا تحليل دم طلعت النتيجة أنهم ما عندهم إنفلونزا. هالنتيجة السلبية خلت السلطات تشك في أنهم مصابين بالكورونا، وإلا ليش عندهم صعوبة في التنفس لكن ما عندهم إنفلونزا؟ فطلبوا كل أولئك المرضى لإجراء فحوصات جديدة، وكانت المفاجأة هناك شخص من كل 113 واحد منهم مصاب بمرض كوفيد-19. في خلال 3 أيام طورت السلطات التايوانية نظام ذكي على الهاتف المتحرك، فبالتعاون مع الإدارة الوطنية للتأمين الصحي ووكالة الهجرة الوطنية التابعة لوزارة الداخلية، قامت الحكومة بتتبع سجل السفر في آخر أسبوعين للقادمين أو حتى المارين من الصين وهونغ كونغ وماكاو، وأطلقت ما سمته نظام التسجيل للحجر الصحي، ويعمل كالتالي: يذهب المسافر إلى كاونتر شركة الطيران في مطارات الدول الثلاث، يعمل سكان للQR كود فتطلع له أونلاين فورم ويعبي نموذج للإقرار بحالته الصحية أو الهيلث ديكلاريشن، وبعدين يقوم النظام بتحليل بياناته ومقارنتها بالبيانات المتوفرة عند الحكومة، ولو طلع بأنه مزور في البيانات سيعطى غرامة قيمتها تعادل $5000 أمريكي. ولما يهبط في تايوان تصله رسالة نصية فيها تصريح الدخول اللي يخليه يعدي عند الجوازات بسرعة إذا كانت حالته مينيمم ريسك،
أما إذا كانت هاي ريسك فتقوم الحكومة بعزل المريض مباشرة. ولمحاصرة الفيروس بكفاءة عالية قامت الحكومة التايوانية بتوفير كل هذه المعلومات للمستشفيات والعيادات والصيدليات حتى يتعاونوا جميعاً للحد من انتشار الفيروس. التعامل مع الأزمات الطارئة يحتاج أن تتحرك بسرعة، وإن أردت أن تكون على صواب قبل أن تتحرك فلن تنجح. هذا درس مهم تعلمه مايكل جي راين، مدير برنامج الطوارئ الصحية في منظمة الصحة العالمية. One of the great things in emergency response, and anyone who's involved in emergency response will know this, if you need to be right before you move, you will never win. Perfection is the enemy of the good when it comes to emergency management. Speed trumps perfection. And the problem in society we have at the moment is everyone is afraid of making a mistake. Everyone is afraid of the consequence of error. But the greatest error is not to move. The greatest error is to be paralyzed by the fear of failure. And I think that's the single biggest lesson I've learned in Ebola responses in the past. وهذا ما فعلته تايوان، فتعاملت مع الفيروس بسرعة فائقة، وذلك حتى قبل إعلان مرض كوفيد-19 وباء عالمياً يوم 11 مارس. ففي يوم 22 يناير ألغت تايوان تأشيرات دخول السياح من ووهان، وأصدرت قراراً بتغريم مروجي الشائعات لتصل إلى $100,000. وفي الأيام التالية حرصت على توفير الكمامات لكل مواطنيها، وحددت سعر $0.27 أمريكي أي $0.25، وحظرت تصديرها للخارج، وقامت بتغريم من يرفع سعرها أو يستغل الناس $167,000، ورفعت طاقتها الإنتاجية إلى 4 ملايين كمامة في اليوم، ووضعت خطة لرفعها إلى 10 ملايين خلال شهر واحد فقط. كذلك اتخذت الحكومة قرار بمشاركة سجلات المرضى مع العيادات والمستشفيات والصيدليات لكي يتم التعرف على الحالات المشتبه بها وفحصها، ثم منعت سفر موظفي القطاع الصحي، وقامت بتعقيم المباني الحكومية والمدارس والأماكن العامة، وأصدرت تعليمات بوسائل تعقيم تلك الأماكن. كوريا الجنوبية تجربتها تدرس، لأنها كانت حتى أول مارس ثاني دولة بعد الصين في الإصابات بالكورونا. تصوروا، لكنها نجحت في احتواء الانتشار وتسطيح المنحنى، أو كما يسمى flattening the curve، وقدرت أن تخفض مستوى أو متوسط الإصابة من يوم 10 مارس حتى يوم 23 مارس إلى نحو 106 إصابات يومياً، بعد أن كانت قد وصلت في ذروة المرض إلى 851 إصابة في اليوم. اعتمدت كوريا الجنوبية على استراتيجية فعالة أساسها هو فحص أكبر عدد من الحالات، وحتى يوم 23 مارس قامت بفحص 338 ألف إنسان، أي 6627 فحص لكل مليون شخص من السكان. بل وشكلت محطات على الطرقات لفحص الناس في سياراتهم، يعني سوت لهم درايف ثرو لتخرج نتائج الفحوصات خلال ساعات، مما يخفف الضغط على المستشفيات ويقلل احتمال التقاط الناس للعدوى هناك. كما حولت كابينات الهواتف العامة في الشوارع إلى غرف للفحص، والناس اللي يكتشفون بأنهم مصابين بكوفيد-19 يتواصلون معاهم وينقلونهم لغرف عزل صحي مباشرة. وعلشان توفر تيستينج كيتس كفاية، قامت بتقليل القيود المفروضة لقبول معدات الفحص، وبعد أسبوع بدأت أول شركة بإنتاج معدات فحص الفيروس، ثم تبعتها شركة أخرى بعدها بيومين، وفي نهاية فبراير صارت كوريا تفحص الآلاف يومياً. سنغافورة اهتمت وركزت على الفحوصات، والحكومة كانت حريصة على تصنيع التستين كيت أو عدة الفحص في داخل البلد، وبلغت دقة اكتشافهم للمصابين أعلى ب3 مرات عن المعدل العالمي للاكتشاف، وذلك بحسب تقرير في جامعة هارفارد. والسبب
هو نظام الرقابة الصارم اللي كانت تنتهج الحكومة في مكافحة تفشي الأمراض. ودعت الحكومة السنغافورية الناس لإجراء الفحوصات في المستشفيات بشكل مجاني، ووعدوهم بأن تتكفل الحكومة بعلاج المصابين، وأيضاً تعويض المحجورين مادياً، ومنع أي جهة من خصم مدة الحجر من رصيد إجازاتهم السنوية. التواصل الحكومي مع الناس هو ما ميز سنغافورة عن بقية دول العالم. أطلقت الحكومة السنغافورية تطبيق على الهاتف اسمه Trace Together بهدف حصر المخالطين للمصابين بفيروس كورونا عند اكتشاف الإصابة. فبعد تنزيل التطبيق وتشغيل البلوتوث في الهاتف، يقوم التطبيق بتتبع هواتف الناس اللي حولك على بعد 2 إلى 5 أمتار ومنزلين التطبيق أيضاً، وتخزينها بطريقة مشفرة. وفي حال أصبت أنت أو أحد أولئك الناس بالفيروس، فإن وزارة الصحة تستطيع أن تعرف من خالط المصاب منذ إصابته حتى وقت اكتشاف الإصابة، لتتواصل معهم مباشرة وتدعوهم لإجراء الفحص. وقد قالت الحكومة السنغافورية إن الاشتراك في التطبيق اختياري، ولا يقوم بتبادل المعلومات الشخصية عن الأشخاص سوى أرقام هواتفهم المشفرة. لما صورنا هالحلقة كانت إيطاليا ثاني أعلى دولة مصابة بفيروس كورونا في أقل من شهر. تعرفون ليش؟ بسبب استهتار السياسيين وصراعاتهم الشخصية اللي قدموها على مصلحة بلدهم. في يناير ظهرت دعوات من الجناح اليميني في البرلمان الإيطالي، قالوا يا جماعة الخير خلونا نخضع المسافرين القادمين من الصين للفحص بحيث نتأكد أنهم ما فيهم الكورونا. لكن الحكومة قالت لا، هذا لن يمشي. تعرفون ليش؟ يعني الاقتراح هذا جاء من خصم سياسي. وعندما حاول عالم الفيروسات المرموق روبرتو بيريوني أن يؤكد على أهمية القرار في احتواء الفيروس، تم وصفه في الإعلام بأنه شخص فاشي. أما حاكم مقاطعة فينيتو في الشمال فاكتفى بتصريحات عنصرية ضد الصينيين قائلاً لقد رأيناهم يأكلون الفئران حية. كذلك ظهر زعيم الحزب الديمقراطي في ميلان يدعو الناس للخروج وتجنب الذعر، وبعد 9 أيام خرج هو بنفسه ليعلن بأنه مصاب بالكورونا. الصراعات السياسية كانت تحتد بين السياسيين في إيطاليا، بينما المصابين كانوا يزدادون يوماً بعد يوم، والناس ماخذ الموضوع باستهتار، فتخرج للشواطئ والمطاعم والمحلات حتى حلت الكارثة. في أمريكا، بعد أن منحت إدارة الغذاء والدواء FDA الموافقة على عدة فحص الفيروس اللي طورها مركز مكافحة الأمراض CDC، تبين أن تلك العدة تعاني من مشاكل، مما أدى إلى حرمان المستشفيات الأمريكية طيلة شهر فبراير من إجراء فحوصات على نطاق واسع. ولم تمنح ال FDA الموافقة لأي شركة خاصة لتطوير عدة الفحوصات حتى يوم 29 فبراير. والنتيجة في آخر شهر مارس صارت أمريكا أكثر دولة في العالم مصابة بفيروس كورونا، بإصابات تجاوزت 188 ألف إصابة، منهم أكثر من 75 ألف حالة في نيويورك لوحدها اللي تم إعلانها منطقة كوارث. والسبب أن السلطات لم تجري فحوصات كافية في شهري يناير وفبراير، فحتى نهاية شهر فبراير لم يخضع للاختبار سوى 459 شخص فقط، حتى أن الرئيس الأمريكي كان يسخر من الوباء ويقول عنه كورونا فلو. في يوم 12 مارس بدأت الأيام ال9 الكارثية في تاريخ الولايات المتحدة المعاصر، حيث كان عدد الإصابات يتضاعف كل يومين تقريباً. وفي ذلك اليوم كان عدد الإصابات 1697 إصابة، وفي يوم 17 مارس وصلت ل 6411 إصابة، وبعد 3 أيام صار عدد المصابين 19383 شخص. ولا يبدو أن الأيام الكارثية ستنتهي قريباً، لأن عدد الإصابات يتضاعف كل 3 أيام. يقول حاكم ولاية نيويورك إن نسبة الإصابة بفيروس كورونا في ولايته بتصل إلى 80%. تصوروا،
وحتى الآن هنالك عجز رهيب في الفحوصات، مما دفع السلطات أن تقتصر الفحوصات على المرضى اللي في داخل المستشفيات فقط. السؤال هو: ماذا يجب على الحكومات أن تفعل الآن وحالاً للسيطرة على انتشار الفيروس؟ للسيطرة على وباء كوفيد-19 تحتاج الحكومات أن تتعقب المخالطين للإصابة، وهذا يعني أن تكون الفحوصات متاحة ومتوفرة لأكبر عدد من السكان. أيضاً تحتاج أن توفر أكبر عدد من العاملين في قطاع الصحة العامة، ليس الأطباء والممرضين فقط، بل أيضاً خبراء فحص العينات ومتابعة الحجر الصحي وموظفي تسجيل البيانات مالت المرضى وغيرهم. أيضاً تحتاج الحكومات أن توفر المعدات اللازمة للقطاع الصحي كالكمامات والقفازات والمطهرات وغيرها، إلى جانب أجهزة التنفس الاصطناعي للمرضى بشكل عاجل جداً. ويجب على الحكومات أن توحد القطاعات الطبية والإدارية تحت جهة واحدة مكلفة بمواجهة الوباء كما حصل في تايوان. وأخيراً تحتاج الحكومات أن تطمئن الناس ولا تخدعهم في الوقت نفسه، وتضع استراتيجية إعلامية واضحة وشفافة. كيف يمكنك أن تعرف مرحلة الخطر لبلد ما بسبب فيروس كورونا؟ جامعة جونز هوبكنز عملوا نموذج محاكاة أو mathematical modeling يدلنا إذا كانت دولة قد دخلت في وضع كارثي أم لا. هنا عدد الأيام منذ إصابة الشخص رقم 100، هنا عدد الحالات المصابة، وهذا الخط المتقطع هو Daily Increase Trend Line، وفيه تكون نسبة الزيادة اليومية للحالات المصابة 33%. فإذا كانت الزيادة اليومية في أي بلد على هذا الخط أو أعلى، فذلك يعني بأنها في خطر حقيقي، وعلى الدولة أن تستنفر كل إمكانياتها لكسر هذا الترند لاين والسعي لتسطيح المؤشر، وذلك كما فعلت الصين وكوريا الجنوبية واليابان وغيرها من الدول. من الملاحظ هنا أن الدول الغربية هي الأكثر التصاقاً بالترند لاين، أما دول الشرق فكسرته منذ الأسابيع الأولى. الاستراتيجيات اللي اتخذتها دول آسيا ونجحت في محاصرة انتشار الفيروس تحتاج باقي دول العالم أن تتعلم منها. أولاً، حظر السفر في الأيام الأولى بدون تردد. ثانياً، إجراء أكبر عدد من الفحوصات وحصر المخالطين بسرعة، وبذلك توصي منظمة الصحة العالمية. الفحوصات تتفوق في أهميتها على العزل والتباعد الاجتماعي. ثالثاً، تشديد إجراءات العزل الصحي والتباعد الاجتماعي. رابعاً، الاستثمار في نظام الرعاية الصحية وتطويره بشكل مستمر. خامساً، إيجاد هيكل إداري قوي وواضح لاستجابة النظام الصحي للأزمات والكوارث. سادساً، أن تكون الحكومة استباقية في التواصل مع الجمهور لكسب ثقتهم ودفعهم لاتباع التعليمات. رئيس الوزراء البريطاني يقول لشعبه إنهم سيفقدون أحبائهم. والرئيس الأمريكي يقول ليس وباء على الإطلاق، نحن نسيطر على كل شيء. أما تايوان فنائب الرئيس فيها حاصل على الدكتوراه في علم الأوبئة من جامعة جونز هوبكنز، وبرز دوره في أزمة سارس عام 2003 ونجح في السيطرة عليه لما صار وزير الصحة. في سنغافورة خرج رئيس الوزراء وطمأن الناس وقال لهم إن ملاك المحلات والسوبر ماركتس أكدوا له قدرتهم على توفير حاجات الناس، مما طمأن الجمهور وهدأ من روعهم. وفي الإمارات خرج الشيخ محمد بن زايد ولي عهد أبو ظبي وطمأن الناس قائلا لهم إن الغذاء والدواء في الإمارات مؤمنين إلى ما لا نهاية. الدواء والغذاء هذا خط أحمر لدولة الإمارات. عندنا القدرة على تأمين الدواء والغذاء إلى لا نهاية. الإنسان اللي شاك في نفسه وهو في أمانة في رقبتنا وياي يبي يفحص لازم يفحص. هذا واجبنا أن نحن نأكد سلامته وسلامة أهله في وطننا. ما قد لا يعلمه البعض أن الإمارات فيها وزيرة للأمن الغذائي، والإمارات عندها استثمارات ضخمة في مزارع وخزائن حول العالم اللي يسمونها سيد فولت، اللي تحفظ فيها مخزونات من الأغذية والحبوب الاستراتيجية
لتستخدم في حالات الكوارث والأزمات. والإمارات أيضاً حتى يوم 17 مارس أجرت أكثر من 127 ألف فحص لفيروس كورونا، أي ما يعادل 13 ألف فحص لكل مليون من السكان، وهي النسبة الأعلى عالمياً حتى الآن. الكل مسؤول، أفراداً وحكومات، لتخطي وباء كورونا اللي يعصف بالعالم. شوف الدول المتقدمة كيف غرقت في هالوباء واليوم تكافح شعوبها من أجل البقاء. يقول مدير منظمة الصحة العالمية إن الأمر يشبه فريق كرة قدم، استراتيجية الهجوم هي عزل الحالات وإجراء الفحوصات وعلاج المرضى. أما الدفاع فاستراتيجيته هي التباعد الاجتماعي والجلوس في المنزل. هذا مثال جميل، لأننا لا يمكن أن نربح المباراة إلا بالهجوم والدفاع معا. الهجوم هو مسؤولية الحكومات، أما الدفاع فهو الجلوس في منازلنا، وهذه مسؤوليتي أنا وأنت وأنتِ. كل شيء يعدي، ما في شيء يبقى، وإن شاء الله أن العلاج في الطريق. لكن متى يعدي وكم من الخسائر بيكلفنا، هذا شيء يعتمد على جديتنا والتزامنا. الله يحفظكم ويحفظ الجميع.